واظن ما يحتاج ناصف لك الدار، ما قف طويق وحي هاك الديار، للقلب نوار وابوي ريفي. اي والله معز بالشر، وقفوا عند لوحة حايل 266 تلقوني. جينا وما لقينا احد. عقب شوي نزين شاهي لين يجي. والله انك تفهم. والله ايش رايك؟ والله انك تفهم. ضبطه الليلة. امش بس طف الموتر مشينا. بسم الله. اللي قريب من الخط يا جماعة يجي ياخذ بياله. تو لاحظت وانا اصور جوالك حاط اسمي وحط دبوس. ليش؟ اثبت محادثتك عشان ما افوت سناباتك، بعض المرات ما يحطك قدام يوديك ورا. والله انك بطل، لذلك يا شو؟ جماعة بنحول من 500 ريال الى 1000 ريال. تم. والله والله تم. حي الشوف والله. تطلب والله صادق لو تطلب كل اللي عندي والله العظيم العظيم. تعال تعال بياله بياله، مطور عراني مو بجاي. تعال هلا عيني هلا، يلا يلا صبر جديد صبر جديد. الله لا يبلانا، معزب وديرته ولا يعرف يدخل لمنا. الله لا يبلانا، بس مو منك ولا موترك. هذا ابو خالد يقولون لك دهدهه. اقول الله حي برصار، بس نورت بعدهم مبروك الساعات يا حبيب قلبي، الله يسعدك. خلصنا بيالتنا. ذكرت تراك حاضر مع مباراة. قسم بالله وراني مقاطع ما شاء الله تبارك الله، عنده مكتبه عني انا وعزيزه اكثر من اللي عندي. الله يحفظ هالوجه وما قصرت ونورت بعدهم. بدك على يلومونا باهل القصيم بس يا رجال بلديري عارفه من البسط جاي. الله يخليك. ما حد شايف. الله يعزك الله يعزك. صدق والله. وبعدين جايك تدري اني قام من سرير من فراشه وجاء. لا والله من طيبهم يا اخي سابقينا أقسم بالله بالطيب. إننا محظوظين. اي والله. الله يخلينا الله بس. يسعدك. وانت متفاهم معي. بس. متفاهم معك. لك ساعة تحول رشبك ويجيلك ما تدلنا. عم تصدق. بقولك شيء بقولك شيء، شوف. عادي ادري ان الفهد موترك وادري كل اغراضي كاملة. اسمع. سم. الحين انتم قايل لي المغرب بصير 2009 ان شاء الله. صارت ظروف. لا اله الا الله. لا لا. انا متفقين اتصل المغرب صح؟ ان شاء الله. متى مشيت من الرياض؟ اسمع في واحد يدق عليك. الله لا يخلينا بس يقول والله يا ابو نور ماني خلق وجهك ان امي مقومتني عشان ارسل لك هالعود تقول شوفها بالداري الحق عليه. الله يجعلكم بالجنة ويوفقكم وين ما رحتم ولا يخلينا منكم على هالسعاده اللي تعطونا اياها. والله افوز عليكم. ورني اوه هذه ماعز. يا رجال ما شاء الله ثلاجه كاملة. بعد لبن بقر ولبن ماعز. فاز سليمان ولا؟ تقدم علينا. جتنا بالله. اي والله والله فاز. لا فاز الرجال فاز فاز. جايبه. سمن زبدة لبن حليب. عريني عريني. شيل قشك شيل قشك اقول. عيني. شيل قشك. والله لا افوز ان شاء الله. احنا نقول عسى الله ما ينصر. شفتوا شيء باقي بكره. تعال تعال واحد واحد تعال. دقيقة دقيقة. Guys, جعل ولدك بالجنة امشي ورانا عشان ما تضيع زين. يلا ابو عبد الله. وش سكر بركب انا؟ خوف صاحي. بسم الله توكلنا على الله. يلا ابوي يلا. مشينا اركب. والله مهما فعلت ومهما ملكت لن تسعد حتى تقيم صلاتك. سليمان سليمان بطلب طلب لا تخلي خوينا تكفى. ادعي لنا ان الله يرزقه زين من الموتر. اللهم ترى امين. يستحق الدعاء. اللهم امين. كم وصل السحب عندك؟ وش تبي تزيده بعد؟ وصل 1000 تبي تزيده؟ خلاص خلاص انا والله اسكت. خلاص اسفين اسفين. والله انا اقول لك شيء، والله انا الظاهر اني ماني بواصل عرعر لو انا مديون. يا اخي تقول الطول يا اخي. لا ان شاء الله الديرة اللي قدام بنحط لغز اصعب. نغبش حرف واحد. يلا يلا خلينا. الله يرزقك موتر يا الحبيب. ابو عبود بروح مع خوينا تسمح لي؟ خاف يضيع. اي والله الساعة مباركة. افا شو والله العظيم شوي تزيد الجوائز. والله فكني. متى اسحبها؟ اسحب اللي تبي. بسم الله. ابو عرن دقيقة عيني. ترى بجي معك. الله يحييك بس ترى ضربنا واحد. اي بس اخاف تضيع معك لاند كروزر. والله دقيقة اصبر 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 وراك شغل جوجل ماب. الله يبعد روحي اني منصح لك انك تنحاش باسرع وقت ممكن. لا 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 توز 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 توز. ما شاء الله ما شاء الله. تروع بشعرك. ما شاء الله تبارك الله. عسى الله يبارك لك يا بقمي، الله يبارك لكم، الله يقعكم ان شاء الله، الله يعزك. درب السلامة يا بقمي، حافظكم ربي، عسى الله يبارك لكم. ما شاء الله تبارك الله، تروع مشافك ابو عبد الله. تامرون توصون، حافظكم ربي. ناقصكم شيء؟ الله يقعك يا بعد قلبي. هلا وسهلا. ما فكرة ببالي ما قد شاركتها احد، بما انك يعني فاضي وانا فاضي والطريق سوا. ايوه يا اخي، في شيء متاح انك تغير اسمك، عرفت؟ تروح الحوال تغير اسمك. طيب ايه، جاب بالي اني اشيل حرف الياء بس اخليه سلمان. انت تغير اسمك. المكان. ايه، اخليه بدل سليمان سلمان. بس تدري شو المشكلة؟ وش؟ ان امي مسميتني على ابوها. لا والله ما عنده. انا تدري ايش مشكلتي انت وياه؟ انكم قاعدين تسولفون بالجوال. يا اخي روح اركب معه وفكنا خلاص، ها وقف. مو معقول يا اخوي. وقف وقف، لا لا مش انزل. حنكمل. ما لا، لا، انزل. لا اسهل. راكب معي تسولف معه بالجوال. يا اخوي ايش تبي انت؟ ما ادري ايش تبي، راكب معي تسولف معه. وقف عريني. والسحب انت. عريني، وقف وقف. سليمان سليمان. وقف، وقف. سليمان سليمان، تعال اركب اركب وخلي يسولف على روحه. طس انت لا وياه. والله ما انا براكب. الا طس معه، وش الفائده لك نص ساعه تسولف معه؟ يا اخوي 800 كيلو من 900 كيلو قاعدين نسوق، وصلنا ما صدقنا على الله. خلاص اجل انت سك الجوال. يا انت وش اللي شابك علينا انت؟ نسلم. ما صك القم. عريني، انا انت تسمعنا؟ سام يا شباب. من غير هذيل. هذا الاجفار. انا اجفر. والله 70 مليون نعم. اي مشنا مشنا، خش في الديار يا اخوي. الله عليك شي موتر بعد. الكرم والطيب ما يعرف الا الطيبين، والردي محدني. يعني كم وزن؟ وزن وزن كم قطعة؟ كم مقاس؟ خويك ذا مو بصاحي. كم؟ والله مو بصاحي. وقف يساوم على برسيم الشوله. تبي يروح جنبه. لا لا، صح، بيعلف موتره. مخلوط صافي. مخلوط هذا. هذه كشتتكم طلعنا من الرياض عشان نسويها. شعلانيات. احنا شلون اخذناه همير؟ شلون ومرناه؟ ريح ريح، خلنا ريح. خلينا نشوف. عراني. اذا عندك لو بيسلم واحد واحد. ما ادري عنه. كم؟ موحدين السعر كلهم 17. طيب ودي قصيم، ودي قصيم. شكرا يا حبيبي. عملت 24 ساعة صراحة تدري. قضيت عراني. السلام عليكم. بعد يا مسلم. كان نفس اسعارنا مع انه عندهم. سبتك وشيتك. والله غريبه سمعت شو. والله الغريب ان جايبينك معنا الكشته يا رجال، هذا الغريب. Guys, be الحمد لله على السلامة، معكم سالمين. بس اقول لك شيء، تدري ان هذا اجمل شيء حصل؟ تقول شلون حادث اجمل شيء؟ انه جت حديد ولا بعبيد. يا رب لك الحمد. سالم انت؟ إيه. والرجال سالم. بس والله ترى اركب. تحول، اركب. تحول. اركب اركب، الله يقاه ويحفظه. الحمد لله، بالحديد ولا بالعبيد، مقدر ومكتوب. ما شاء الله تبارك الله، دخلنا. لا. خلاص يا مسلم، انت ايش جاكم؟ على السلامه يا رجال. الله يسلمك، والله اقسم بالله. والحديد بقريح، بس على ما قرنتم الحمد لله فك. عز الله انك تفهم. والله يا مو اخي صاد. روعنا، اعوذ بالله، داخل على الدوار يمشي 6 يار. يا اخي الحمد لله يا اخي انه مو ما في عائله. قل لا اله الا الله. وشالهم وفي اطفال. الله سلمك. الحمد لله. قل بس يا أخي الحمد السرعة، لله. بس يا اخي السرعه ما هي بزينه وداخل دوار. بدك على اولويه يعني. قدر الله وما شاء فعل. يا رجال خير والله. هو صاد، والله انه صاد، يفهم بعض. لبيه. اتوقع انه تحذير ذا. وش الموتر اللي تويوتا. لشطكم؟ هذا جيتكم. يلا هذه الاولى. والله لو تقبعون الفهد وما يمشي الا على كفر واحد، ماذا سنفعل؟ والله لن نتوقف. احسنت احسنت. ايه يا ابوي انت الضحك. اقول جعل البطن جابك بالجنه، هذا اللي اقوله. والله لا يخليك. سميته. لقمتين ثلاث ما تضر. ايش رايك بالرجال؟ والله انا اقول صح. لا لا، بنجربه عقب الفطور. عقول فطور عقول فطور. ما عارف. كما الغناء. إيه، إحنا. كثر خيرك. انا بجربكم طيب. ها؟ لا احنا ما نجرب، احنا نسوي نجرب. دق دق حاشي لباني يحب فؤادك. الله تقول طيب، بسم الله. يلا يلا يا الربع، فطور والبخه نوم هنا مسيان. الله ودوني البر نبي احلى سهر. ويلي راح ابني هادي راية العز تطرخ وسط نجد العادية، حي نجد العادية. معلش. الله الله. واعتبرني عن حينا. اغفر لي عاد ما شفي. القصيمي ليش زين الامور كلها. حرونا يا اخي، ما عليك. حرونا شهينا بسكر. عيب عليك. هي هلا طايحين بالشاي المر، خليك تذوق طعم الشاي. من بزين عشانه؟ تزهله. حي هالشوف والله تقول والطول بس لعب عليك، خلاك تقطع البصل. صح انا بزين العشاء صح؟ كمل كمل قطع. قطع، قول انا زين العشاء. لا شو ما يصلح، طالعين نسفه بدون هواش. خل افصلها بينكم. شلون؟ يلا. تحدي. كم تقيم نفسك انت بالانجليزي؟ يعني كلغة انجليزية يعني. 4 5. ليه وين دارس؟ بورموث. بريطانيا. وانت ابو عبد الله؟ 7 8. يعني انت نسبة عرب. وين دارس؟ ليفربول. ليفربول. طيب عران، عطني ثلاث اشياء موجودة بالجلسه بالانجليزي. المكان. table onion knife. تفهم ابو عبد الله؟ sky chair water. الا والله صدق. خلاص قطعوا البصل. لا لا نص. تعال تعال تعال. انت شارك. والله نفس الحال دقيقة، انت والله ما تدخل معنا بالتحدي تقطع البصل انت. انا حق المسابقة. وش اسم ذا بالانجليزي؟ يلا بسرعة. ها شو هذا؟ ايه. انت تدري وين دارس؟ وين؟ ذا؟ خل وداس. وش اسمه؟ ايه تعال تعال قطع قطع قطع، جيب خلي كل طوال. شرايح. كم طوال شرايح. كم كلفتكم الدراسة ببريطانيا؟ طوال ها؟ بعض الاحيان واحد ما ودك ينبص. زود واحد زود. اش بس سد حلقك. ايوه معفنين. فين البصل يا عم؟ مو بالكل عنده القدرة زي الشباب انه يسافر برا يدرس لغة، ولا هو بالكل عنده الوقت انه يروح معهد يدرس، لكن اغلبنا مع جوال، لذلك يقدر يستخدم تطبيق. تفاصيل يوم كلموني قالوا انت الفترة تدور عروض متابعينك وحريص جدا، قلت بيض الله وجهكم. وش عندكم؟ قالوا احنا كورس انجليزي عندنا انجليزي والجلاي 8. والله قطع بصل. ال English 3000 ريال، نزلناه 70% صار ب 495 ريال، 3 شهور، وياخذ كورس، وكورس مجاني يقدر يعطيه اخوه اخته صديقه، يطلع عليه الساعة باقل من الريالين. فتخيل انت باليوم تقضي وقتك بشيء يفيدك بدل ما تتابع ريني وسليمان، لا تاخذ الكورس لغة او تتابع ابو نوره، فانت تطلع فايده بحياتك. لذلك بحط لك تفاصيل من تفاصيل بتبين لك انك بتفيد حياتك بمبلغ جدا مميز. الكورس اذا عندك لغة انجليزية 3 شهور، بدال ما تصير نفس رجيلي قاعد يقطع بصل. طيب والله ما تخلص. ليه تخلص؟ والله ما تسد حلقك. يا اخي زين قهوتنا بسرعة. انت عايش اقسم بالله، شلون كذا بالبر؟ تعال شوف اقرا. تعال جت تفوز علي. هذه ما حسبت حساب. لا اصبر اصبر بعد. فيك هذا ماكينة اسبريسو بالبر. لا احنا ما اتفقنا. هذه original، ابغى هذه كولومبيا. كولومبيا ايه كولومبيا. والله قوية ذي. لا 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 ابو فهد، بدا يعيش، بديت اعيش انا شكلي اجواءه. عطنا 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 واحد. يلا كريم. علق يمكن. ها؟ الورقة الرابحة. جرب اشتغلت اللمبة؟ لا. يا شيخ. اي والله. يمكن ما يقوى المحول. امس تشتغل. عكوسة. يا اخي نفسك انا بالحلال. نفس الاداء، شوف شكل المشكلة بالماكينه. بدك على تصدق؟ لا مشكلة والله بك. لا والله اني صاد. شوف فيش هناك. اشتغلت اللمبة. شوف. حنا اذا صار هذا الجمع الكبير، هذا الجمع الكبير. على الحرام انك كفو وانك من اللي يسنافي ويهني وما. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أقول بعذرك طقيت ناموسيك هناك. يفهم. عارف انه يضرب عشو بيروح ينام. أقول جعل تسلم يديك ولا يخلينا من هالوجه. امين يا كبير. يخلينا من اللي وراي والله. لا اللي وراي منا. بحب اتعشى. خلاص تعش تعش، مقدرك اليوم ايش صاير لك. بالعافية بالعافية. وراك خرمست ابن انت. صحيح وقت الهدوء. وقت الهدوء؟ وقت احنا شو كشتين عشان هالوقت بس. رجيلي وينه؟ ها رجيلي يا مسم ايش تبي بالسكر ذبحك. يا ابن الحلال اقسم بالله انا في mood الان، تدرون شو؟ لو تقول لي تشقلب هنا تشقلبت. اتحداك من اللي تبي. تبي بعد شيء ثاني. Guys, being a نعم حديث. وش هو فانوس؟ ايه ترى قبل كشن كان في واحد، الحين صار اثنين. صاروا جنب بعض. ما اشوف الا واحد انا. لا اثنين، شوف جنب بعض. هذا في إيه. الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وهدفه وسلم. هذا يظل الناس ويتيههم في البر، ويقول لك اذن ويروحون. يروحون. ايه اذن. تبي اذن صدق والله. والله ها، هذا يشتغل. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا اله الا الله. تتراءى له نيران أمامه. المكان مش. فإذا وصل لم يجدها شيئا، تنتقل إلى مكان آخر فيصبح قد قال صلى الله عليه وسلم: إذا تغولت الغيلان فبادروا. ما توصل صدق ابد ابد ابد. وين وصلت؟ يا اخي ذا اخذ الطقطق. له ساعة يهدري يا رجال في الموتر. طقطق على الموتر صح. شوف تكفى، شفت سمع. الله يغفر له الوجه يا رب. امين الله يجزاك خير. نروحوا للبيع. شو اسمه؟ حسن؟ حسن حلبي. نروحوا لك موتر. شوف ايه مرسل لي بالايميل. يقصد موتر؟ لا موتر. بسم الله. وش ذا؟ هذا ابو فانوس صغير. ترى شوف اشغلت امنا انت بهالموتر. خلاص يا ابن الحلال. الله قل له. انا محب النيسان. إيه. زين، وهذا موتر العائلة. ايه طيب وجيز لي وزين، الحين كرهته منك. خلاص ممكن نوقف موضوع السيارة. لا قل ليش؟ لانك مشغول امنا باوراق رابحه وذا وباخر شيء. لا وموزيها سليمان، موزي الماكينة حقت اسبريسو. فجاة طلعها بالخم ابو نوره. اخر شيء ما اشتغلت. وشغلها الف. حي هالعين. والله انه همس تشتغل. ايه صادق. والله اني روح سولف على ابو فانوس هو بيصدق. صب يا بس يا زعاق انت وياه. خلاص خلنا ننام، اخمدوا شغلتونا انتم على الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. سليمان بالله انتبه لموترنا، ها لا يلعب الرجال يسوي بشيء واللعبة. اذا جاك النوم قومني انا استلم. قاري وردك انت. ايه ان شاء الله. خلاص امورك طيب. دعاء النوم بنقول ان شاء الله. ايه اعرفه والله ما اعرفه. زين وشو؟ الحمد لله. اللهم باسمك وضعت جنبي وبك ارفعه، فانقبضت روحي فارحمها، وان ارسلتها فاحفظها ما تحفظ به اذا عندك الاولاد يحب عبادك الصالحين. بسمك اللهم اموت واحد. ايوه طيب. اللهم اني حللت جميع خلقك ابد مني محللهم من الحين الى يوم الدين بحلو الفضل. بيض الله وجهك، الله يجزاك الجنة. بس ما احلل اللي يجي موتري انا. اصبحوا بخير.